الزلف اللون نكمل لا بريزونطاسيون لابليكاسيون او تدارتيو. هسا كذا نهضر في الفوايي ياك جروب دو فوايي. الفوايي ياك الجروب دو فوايي راني ذيلان نيه ذي لونجلي فوايي سيتويان ذويكي ذاك هكا وساون ساعة للليست وكسرقي توجور مكني وندنيا هين عنان ثمارنا ثوان زوير ذي الفوايي ابري نطرق الجروب دو فوايي. يو كان كليكي ثورا في الليست دو فوايي ديجا انيسيا وندن نسفهم سي كوا الفوايي داخل لابليكاسيون او تدارتيو. الفوايي يترجروبي دي تدارت ان انسومبل دو بيرسون. Les personnes généralement le père, la mère, les grands-parents, les enfants et tout qui قاعد يتعايشين كين جون وخان. مي ça reste يزمر دي تدار تتفض دو فرير زوجين سان دريان كين يزدغن ولا تنتفض سان يون الفوايي et tout. الفوايي يا الفوايي يسان اسم يسان ديسكريبسيون اسم ديسكريبسيون نقار c'est un foyer actif disponible spécial نا ردي اسميس نزور ديك اسميس يار لي فوايي ياكو يلان إياق أذي تساو اسم يمخلف في اسماون النظام أو كوين يعني اللي فوايي داير ذي فياقي مارث نخدم ديجا مارث نكرية باش نفكيسم نتكليكي توجور نكيني رغوري يقدر يتكومونسي بار اف ابري ادي تبع النون دو فوايي بار اكزومبل ايت ران ياك ذي سم نفاف كوخامني يعني وا ماد دي تدار جينيرالمون مادني اخام نقارد دخام بار اكزومبل طهارة عمران بار اكزومبل نقصف هذا السمير طهر نتا ماشي غيون نا ذاكي دي لابليكاسيون ما يويون خام اف اي عمران طهر يق اذي خمم دايركتمون غير وخا مني مي يو كان ذي نتورا سين لي فوايا ني ثار غور كيقص نتسمي ضي سين اي عمران طهر ايسي ذاكي يق اتخدم لا ديفيرونس كيراسن بار اكزومبل يوني يزدغو ساوان هذا سين بار اكزومبل عمران طهر وفلا نا ذميس نفيان باغون قاسيان سميت اف اي عمران طهر اونتر بارون زنا الناس قاسينا كتفيس دو قاسينا مي ليسونسيال لا فان يقضيين مخلفين لي دو اي عمران طهرك دي لا ديسكريبسيون زماتك تفضل كيهوي زمر ذانا اتجد فيد نقارد ان فوايي سكيلي اكتيف نعني با اكتيف بار اكزومبل ماضي مغارن ننسيني مغار نيكز دغن كان ذك خامني وزمان نروحنا لارينيون وزميرنا تخدم من دي تدارثيتو ولا بارزون زمات نرنو ماشي داكتيف افري دير في الفايني ونتكايا يارا مي لا بار اكزومبل ستان فوايي هنيتا ويتوزد غارة ماذا والله اللي اكزيست مي دا شنو يتوزد غارة نخدم باللي نو اكتيف ايتو بار اكزومبل اس كان ساعة فاروق نخدم تاع شورت يا قيل هذا شان فرق في خامن وينا كوم ذا خامو يتوزد غارة سي لي نو اكتيف واش جاسن فيك بار اكزومبل لا ديسبونيبيليتي ادنيني اسكا خاماكي خام فاف خامني يقول لي مبمبر الناس كالك با زدغن داكيا او كوتيديان رغورنا داكيتيين واكا نزمات واكا مين قار ان فوايا فندي لي ديسبونيبل
s'il n'est pas disponible, ça veut dire quelque part soit de l'étranger, Orwellaya, Nagotitsera souvent et tout. Mais en général, ça veut dire c'est quelqu'un d'intéressé souvent. Mais Gainsborough, c'est n'est pas soit disponible, non disponible. Il a un foyer radié, ou généralement, mais il y a un foyer. والله خدمن لي بروبلام تو ياك ابري تدار تجمع تدار ديسيدي ميكنا ديال نتسوف هذه يوفاق ونحضر ندير لي ريونيون ونخدم ندي تدار ورسنسوينا لي كوتيزاسيون مي اللي كرا يلان فوالا سي اون فورم دو بيناليتي يخدمن ذي تدار ما ياكني وخام شغل يعوج ان فوايي سبيسيال داكي ديالنا تصليكا ينزمر نسميه c'est un foyer spécial par exemple un foyer كيون دي تدارت يزدغيثو فرانيا وفرانيا يعني ماشي تدارت ثاني ذوينا ويصار لدروا لي رينيون نيا خديم تدارت ما كاينين زمر هذا نسميه c'est un foyer spécial mais par contre ما الا دي تدارت نكون يكتكنا مال إذا حاولنا ونيو بلي شيء قد سنفكي حقيس قوامل فوالا ذي الكاياكين بار اكزومبل نزمرونا نخدم سي ان فوايي سبيسيال فوالا بار اكزومبل نزماد نكريي لي ممبر دو كوميتي بار اكزومبل ارايين بار اكزومبل هكا ثورا سنسمد نكري ان فوايي كوميتي 2018-2019 برات نكري لي ممبر على الانتيريور دو كوميتي فوالا ذاكيني شو ديال الفوايي ياكيا سنسمي كوميتي 2018-2019 لي ممبر تنتفض هاكو على الانتيريور داخل واكيلا هذه سبيسيال باسكو شغل ولا شغل اختارني كيك بار سيت دي بيرسون اثن نخدمون دو فوا باسكو سي ان سيتويان دو فيلاج صافي ديري كيف لي الفوايي ننسن نصح ديالنا سنانو ديالنا ثد نكري وسمار ثاين بيان سور نخمم كلا ديفيرونس غير سن غان غير امكي كلاك خامن سنيك ذاكي اختارني في نتا كالك بار يساعد دو كاسكيت تيكواي ستا ممبر دو فوايي نسن كوخامن سن تيكواي ستا ممبر دو كوميتي لا acheté quelque chose ماشي نتا تيديون اون نون كوخامن سن مي يوغيتي دو نون تدارت تيدري من التدارت فوالا ذاكينيا يعني ذا هاد نكريي لي ممبراكي اثن نخدم ديال الفوايي ندس نسمي بار اكزومبل كوميتي 2018-2019 فوالا une fois par exemple supposons il n'est pas spécial بس نخدم enregistrer par exemple voilà ذا كيقع il existe déjà صافي ذا par exemple نسميه علاوة عمرنا علاوة نخدم كاكا ولا existe déjà كنا نروح هذاك السير هذا اف اي تعمران علاوة اي تعمران علاوة ياكا اي تعمران علاوة باش ثورة واكا سيت ان فوايي كريي ثاك خمات بالكليك فلاس وانا نهلي ديطاياك يسار فلاس ثورة يكون نروح شي ان فوايي يعني ذا يساع كلك انفورماسيون ستخي باغ تاع لي وان بروك كاكا كوس خما موديفيي دي موديفيي كدا شي تصح فوايي تاع لا ديسكريبسيون الناس ايتو ياك كدا غديني لي ممبر فوايي قلا ندخل يفر دير لي سيتويان يقلا ندخل فوايي ياك ذي الكا قلا ثياثه مبروك مكدودا ياك ذو مغي لي طروا ياكا بيان سور نزمان نرنو باغ اكزومبل ذا كان نرنو لي سيتويان على الفوايي يكون كليكي كان في اجوتي ياكا غدي فيك لي ديفيرون سيتويان قلنا ندي ثدات اثنين زمان نستخدم المويان لا روشيرش اما ذاكي اما نوكسراكي لي فيلتريتو ياك اما نوفد لا بيرسون لي نحواج يسوفات نسيليكسيوني ان كليك فيه هنا ديوغاي بلي هادي يوغاي ستا ممبر الفوايي ياكا ايطالي ومبروك ذاكي لي رينيون ذا غديني
بارابور او بيرسون لي قلان داكي شوك لي ريونيون يخدمن كين ني ذي سون كونسيرني بيان سور كين فوالا ثنيه تيقل لي ريونيون امنتي باغ اكزومبل دو 27 جور دو رمضان نخدم من ريونيون يسميتها كاكين خميس ل 2 جوان 2018 لي طرافو اغديني اني ذاك ils sont concernés par les travaux غاديني مارا برا بين شاكيني اني ذيك اني ذلان بريزون ني ذلان ابسون ذاكي ذي لا ريونيون كيف غاديني اني ذلان بريزون ذلان ابسون ذاكي واكي لي تي ابسون دي لا ريونيون يجي لي كونسيرني مي ابسون ذاكي لي روسيتاكي هذا غاديني اكوين يعني إذريمن إدي روح ندي لي مومبراكين هذه الفوايي ياكي vers Fedderth, vers le comité, non, vers Fedderth. Soit c'est une pénalité خلصانت, non une cotisation, même ذاك باسي دي cotisation mensuelle خلصانت, non non صديقة. اللي داتاكي ذاك نداكو سنت تايس تدار, هم ذاك par exemple logiquement c'est un dépassement d'eau يقلان, ذاك اللي cotisation مازال ذاكيني او تخلصنا رانا. Voilà, par exemple. أنوغاي روينث supprimer ياكي بيان سور كد ندم واكي باغ اكزومبل اي تهلي وان بروك كون نحث نسوبريمي اكينيا سيدار الضروة سوبريمي باسكو اي تهلي وان بروك نسخدمي ثند النظام يو كان نروح اي تعمران طهر وقلت نسخدم عند النظام كنت كليكا في اللاس ولا ذاك زمرا سوبريمير مي باش بيان سور سوبريمير هي قد شغل الضروة باش ذرنوغ هي قد شغل الضروة اين يعني لي فوايي بلي زمرا ذرنوغ باش هاد موديفيير ذا كيف هي قد شغل الضروة لي موديفيكاسيون فوالا لا سوبريسيون هي قد شغل لي الضروة لامبريسيون ديالنا هي كونكور تشغل لي الضروة l'exportation Excel vers séparé. Avec actualiser, maintenant c'est la recharge canal d'y recharger la liste. Imprimer, quand cliquer sur imprimer, de chez Edific, Wigi, de chez des manes, la liste, les documents d'impression, mais ils sont extensibles. Est-ce que زعما ما ديماجيني من دوكيمون دامبريسيون يقوي من اللي فوايي ياكي اما ذي الفورما ما ينوني هوان اختي ديني نكوني بيان سور ثيد نخدم ابار يكون سي فاسيل تانتيغريم ديال لابليكاسيون تسوغايا ما تستخدم باغ اكزومبل ذا قالت كليكا في اللاس ثاكي لا ليست دي فوايي دي فيكتورا لا ليست اللي فوايي ياكي هذا لا ليست دي فوايي لات 36 باج هاتين لاباج تنكير لات 36 باج فوالا باغ اكزومبل ما هو ياوا نروح لحاجة هنا وقليس دي فوايي فيرتيكال باغ اكزومبل ذاكا غادي في شي مقياس فوالا كاكا باغ اكتيف رادي ديسبونيبيليتي توياك هذا لي فوايي ذاكا لات 227 باج هكايا فوالا باغ اكزومبل اشو النظام ذا الناس ما باغزومبل دامبريمي لا تختار كنا كاوي سنظام زوري ما تسيليكسيوني كايني مع ناس حاشا وإذا كان تسيليكسيوني الباقي خطير أثاث لا إمباش باسكو ذا يمكن تسيليكسيوني كنا ديفا إي فوالا ثلاثة حاجة النظام ثورة ليكسبورتاسيون إكسل ما تسيليكسيوني كاكيا غادي إكسبورتي كان أين كتسيليكسيوني باغ إكزومبل هذا نسخمها باغ إكزومبل نسمع كان هكا يمكن نسخمها جينيري سور 11 بون ذاك باسكو لين 11 تو سامبلومون ثورة توايا ممكن يديفا لي فيشي إكسل لي أونزينا هذا فوالا حتى هادشي قال لنا هذا وقال لي النون لي لا كولونينا وكسيراكيا هذا ذي دو على مال 12 صافي دير لنا 11 فوالا شو النظام يكون النوغي ثورة النوغي الجروب دفوايي اللي جروب دفوايي ذا شوثن نزمر فدرت أتنفرق بارفوايي
afin que de faciliter c'est quoi l'organisation. Par exemple, chaque سكواس إلا لاشين تورغانيزي كوم تدارتنا تدارت مقرط ابري شغل شاك سكواس نزمات نيني دي ذرما راه يخدمن غاديرو ماكي باغ اكزومبل نوثنا دياوين سكسو نوثنا راه يروح نغدا عسن انا فوالا نشتاقي مرة نزمر نخدم دون دي جروب دو فوايي نا تقدر تفرق باغ اكزومبل في ثلاثة لا تدرتو فلا لا تدرت ثيماس لا تدرتو كسان زعما نكري باغ اكزومبل تروا ديفيرون جروباكيا بريمي اللي كاين الحوايج ديال بارابور تدرتو فلا اما لافيشاج معايا غنروح نخدم في تدرتو فلا كاين يعطيك واه ميم ذا كاع تنسى شحال الله يبارك 905 فوايي نزمر اسنيني ما تكري ذاك لي جروب تكريات باغ اكزومبل ايماجين هاد نسيت نكري ميم نوطار جروب كثورة باغ اكزومبل ليسيا على مبدا باغ اكزومبل استيلير ذاكي باغ اكزومبل كريا ان جروب سنخدم هكا جار باغ اكزومبل نسميها مومونتاني باغ اكزومبل هذا يكريد الجروباكيا ديكس 267 فوايي باغ اكزومبل كنتي تختار هذا je ne suis pas obligé de travailler sur les 900 et quelques foyers في كلك ذاك ساعة كان ان جروب ريستران اني ذا جينيرالمون ذوي كان يحواجها باغ اكزومبل ذا ناس ما تكريات ذانا باغ اكزومبل لي ديسبون باغ اكزومبل لي فوايي ديسبون ذيك خدي مارا اتصل لي نون ديسپونيبل مي ايماجين ما تكريات لي فوايي لي نون ديسپونيبل واحد السنة كاين ان جروب لي فوايي لي نون ديسپونيبل لي فوايي صافي دير عندنا لي ديسپونيبل لي فوايي لي اكتيف لي فوايي نون اكتيف هاد كريات لي فوايي قلنا باغ اكزومبل دي غرفة دي بحراكين تني تكري ستان جروب دو فوايي ساعة نطرت مو في اللسن نتخدم ساعة نطرت مو في اللسن وتخدم ولا سبا وتخدم دارا وكيني ني غاون باغ اكزومبل جروب كليك هكا في الليس اي دي فيك داكي ساعة 30 فوايي ديال الجروب ياكيا ذاكي ساعة جروب دو فوايي كذيك زدان سفلا ذاكي ساعة tous les foyers groupe tous les foyers vrai bien avec la dernière je tous les foyers ils existent à l'intérieur voilà قد غير ذاكي ثورة ليس دي جروب دو فوايي اللي قلنا خمسة ياكي توجور نسا اجوتي موديفيي سوبريمي اكتواليزي تو ياكو ذاكي زمرا هاد الدماغ باغ اكزومبل ان فوايي هاد كريا باغ اكزومبل ان فوايي قد ما باغ اكزومبل جروب مومونتاني كاش حيك ساعة 267 الجروب كاش حيك ساعة يساع 30 يكون الدماغ جروب مومونتاني كي از دامبورتير الجروب اش يضرو امبورتي يقدر نروح هذاكا جروب مومونتاني 267 296 ستادير لي 30 اللي قلنا ذي الجروب يرناي ثنيت اكوار ذا خياكيا اسكا بار اكزومبل سا الجروب الجروب بي الجروب سي الجروب دي الجروب ايتو ياكل لي فوايي تفغيض الجروب ياكل الجروب بي اتكري ضانو طار جروب يقالو جروبين الجروب ياكل بي ما في تكريات صراحة ادامبورتي ضرورس الجروب ادرنو ادامبورتي الجروب بي باش ادامبورتي غا لي جروب مومونتاني يقصفتي تسيليكسيونير وتكليكير في امبورتي بور ذاكي بيان سور بور اجوتي كود حار ذاكي هذا جروب دو فوايي لا ديسكريبسيون اسكيلي اكتيف ميلا اكتيف عندك تستخدم مع الجروب دو فوايي اللي ساعد قلنا باش تسيليكسيونير ميلا اكتيف استويا ميلا راه اكتيف استويا صافي دي جو نبي با لوتيليزي داين جلي ديزاكتيفي نستخدمها غير فوالا داك شاك فوا نكشمل دون ان جروب دو فوايي غادي يافيشوك سيلاكا لي ديفيرون فوايي يقلان داخل الجروب دو فوايي يو كان نروح رموديفيي باغ اكزومبل جروب مومونتاني ياكي فوالا نساعد ديسكريبسيون دي فيت اكتيف ساعدك اثني لي فوايي قلان
à l'intérieur. Ça ديالنا bien sûr des modifier pour modifier il faut avoir les autorisations nécessaires. supprimer ذاك يكون ذاك اش زمرا بون ذاك يكون كليكا في اللاس زمرا غتسوبريمي les groupes de fois par exemple groupe momentané يكون حوايج راه كليكا vous ne pouvez pas le supprimer parce que voilà نسخدم مثلا يلا شي يقن surtout يقد نروح هذا يقد ناف هني زمير نسوبريمي كويكي مثلا سوبريمي يكون مثلا سوبريمي ذاين عندنا في مالنا الجروب باقي مومونطاني فيدنا في بلي إلي فيد ما هي كني فيد فوالا ما هي فيد داكشي دي معناس فوالا ثلاثة كيقولياش يمعناس جروب مومونطاني ياكي نزمر ميم لوجيكمون نروح نسوبريمي صافي دير pour supprimer un groupe il faut le vider déjà après نروح نسوبريمي oui voilà c'est bon actualiser voilà ثان يروح imprimer كنت خما هذاك imprimer لي جروب دو فوايي كنت خما هكاكا مثلا يدي فيك إلا واقي كان ليست دو جروب دو فوايي اثني دي فيك اثني يلا وايا إنك imprimer لي فوايي بار جروب ذاك يدي فيك ليست دي فوايي بار جروب دو فوايي بار اكزومبل كتخدم هكا مثلا الفوايي جروب كاع يدي فيك داخل إذا شاكو يقلان يس هاكا كضوح الجروب في لايا كاع يدي فيك كثاه كضوح الجروب تولي فوايي هذا يثني يدي فيك فوالا لان 33 باج يقلان فوالا لأن سا ليكسبورتاسيون اكسل هكاكي يكون كليكا في اللاس مثلا لان فيها 0/3 شوف هاد اختيارات ناقص كايسم كليكا في جينيري ذاك الناس اللي يد الفيشي ياكين فوات كفير فوالا ثاد نروح افيه ذاك يفكيد يثياثا افيه اندو طروا فكيد لي طروا جروب اد نخدم ثورة كاكي لوجيكمون نقضد ارثقالا لا فورماسيون يعنان فواي يقرب دو فواي اشوف